ايش هالعيد هاد؟ هاد عيد هاد؟ يا ما الله باليني في الله، سهر كل الليل ونوم كل النهار. وانا اشطفت، مسحت، كنست، حوست، ايش بدي احوس لحالي؟ قوموا لك ولا بابا، قوموا يفضح قبر الطويلة، نومة اهل الكهف ربي، وبي اشكر ويخلصني منكم ربي. ايش بك يوم؟ ايش في؟ ايش بدي احوس على العيد لحالي يعني؟ قوموا ساعدوني. يوم ابوس ايدك لسه الساعة 5 الصبح. والله؟ ايش عم تقولي؟ ما سمعتك خيتو، هسه عندي مفصلات البواب بدي انظفها، لك البرغي جوا بريز البراد بدي افكه وانظفه، شعي انا ايمت بدي الحق؟ فيي هالجحش اخوكي فيي. ايه ايه استشهدني 14. شفتي؟ عم يحلم بالشدة، هلا واطي اسكمبيل يفضح كبرتك، يلا روحوا يلا. مسوك الفرشخانة واعطيني السليتة. لا تعدي من هون، عدي من هنيك، لا تعدي من هون، عدي من هنيك. ولك لا تعدي من هنيك، عدي من هون. اي دايما اي دايما ايش اسوي؟ ما بعرف، طير رفرف تصرف. اطلع. الطول 43 سنتي، عرض 280 سنتي. جاهز؟ نار. ايش بك يوم؟ صرنا في الشارع. حاجة نظفنا الحارة. هات الخرقة اللي في ايدك. رجعوا على البيت. شعي وين اروح؟ على المريخ؟ لا لا لا، على القمر. انا قمر، هو لازم يجي لعندي. احسن شيء اروح على درب التبانة. يا رب. شو هاد؟ يلا على الله ايش في؟ نيشاني بعمره ما بخيب. سلتيان على البلوعة، سلتيان على البلوعة. الله يسلم ايديكي ماما طهري. بيت ابو احمد اللي بده يهرر بدي ارفع عليه دعوة. ها؟ انا بالشغل كله، انا خرجي اعير انا، قومونا نعيد الشغل من اولته. خلص بالحسب بالحسب بالحسب. لا ما في داعي تتحسب، بدنا نعيده من اولته. يلا وراي. غميتو قويها، يلعن ابو هالعيشه، قويها عيشتي مثل القديشه. انتزعت رشاقتي وهلكت رجلي بعد ما كنت بخف الريشه.